مساء الخير أو صباح الخير حسب توقيت كل بلد من اللي أنتم فيها أعزائي متابعي قناة الريم التعليمية. أهلا وسهلا فيكم بدرس جديد من سلسلة الحروف الأبجدية العربية. قبل ما نبدأ طبعا بحب أذكركم أنه لا تنسوا الاشتراك بالقناة والضغط على زر الجرس مشان يوصلكم كل جديد. أهلا وسهلا فيكم بالجزء الأول من حرف التاء. لاحظوا هذا هو حرف التاء. ت ت ت. طبعا حرف التاء بالحركات القصيرة: الفتحة، الضمة، الكسرة، السكون. لنرى حرف التاء بهذه الحركات: ت فوقه فتحة، ت فوقه ضمة، ت تحته كسرة، ت فوقه سكون، ت تو تي ت. لاحظوا حرف التاء فوقه نقطتان، فوقه نقطتان. الآن أمثلة على حرف التاء. سنعرض عليكم الصور الآن. لاحظوا الصورة الأولى: تمر، تمر. لاحظوا الفتحة هنا فوق حرف التاء: تمر، تمر. طبعا التمر مغذي جدا للجسم. تمر من غير صورة: تمر. تفاح، تفاح. لاحظوا الضمة فوق حرف التاء: تفاح، تفاح. أيضا فاكهة لذيذة ومفيدة للجسم: تفاح. لاحظوا كلمة تفاح من غير صورة: تفاح. الآن تمساح، تمساح، تمساح. لاحظوا الكسرة تحت حرف التاء: تمساح. هنا تمساح من غير صورة: تمساح، تمساح. الآن لاحظوا الصورة الرابعة: كتكوت، كتكوت. لاحظوا هنا السكون فوق حرف التاء: كتكوت. نقرأ الكلمة من غير صورة: كتكوت. أصبح لدي 4 كلمات كالعادة: تمر، تفاح، تمساح، كتكوت. طبعا أذكركم دائما نعيد قراءة الكلمات عدة مرات مع الصور ومن غير صور. الآن نأتي إلى شكل حرف التاء. لاحظوا هنا شكل حرف التاء في أول الكلمة، هنا في وسط الكلمة بين حرفين في الوسط. هنا حرف التاء في آخر الكلمة متصل بحرف قبله. هنا في آخر الكلمة ولكن الحرف منفصل. طبعا هذه التاء نطلق عليها التاء المفتوحة، التاء المفتوحة. الآن سنرى أمثلة على شكل حرف التاء وموقع الحرف بكل كلمة. لاحظوا معي الكلمة الأولى:
تلعب. هذه الفتاة تلعب. تلعب. لاحظوا هنا جاء حرف التاء في أول الكلمة وفوقه فتحة. تلعب. تلعب. نقرأ الكلمة من غير صورة. الكلمة الثانية مكتبة. مكتبة. لاحظوا هنا حرف التاء في وسط الكلمة. مكتبة وفوق حرف التاء فتحة. مكتبة. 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 مكتبة نقرأها من غير صورة. حرف التاء الآن في آخر الكلمة متصل بحرف قبله. بنت تعلمناها في درس سابق مع حرف الباء. لاحظوا هنا حرف الباء هنا في أول الكلمة ب. ب. لاحظوا حرف الباء يشبه حرف التاء، ولكن الاختلاف هنا نقطة ب تحته نقطة، بينما حرف التاء نقطتان. ب في أول الكلمة أذكركم بها. الآن هنا لاحظوا حرف التاء في آخر الكلمة ومتصل. بنت. بنت. نقرأ الكلمة من غير صورة. بنت. الآن بنات. بنات. لاحظوا هنا حرف التاء في آخر الكلمة ومنفصل. بنات. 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 نقرأ الكلمة من غير صورة أيضا. بنات. بنات. أصبح لدي 4 كلمات، في أول الكلمة حرف التاء، وفي وسط الكلمة، وفي آخر الكلمة متصل، وفي آخر الكلمة منفصل. نعيد قراءة الكلمات. الكلمة الأولى تلعب. الكلمة الثانية مكتبة، في وسط الكلمة مكتبة. الكلمة الثالثة في آخر الكلمة بنت. بنت متصل هنا حرف التاء. في آخر الكلمة منفصل بنات. بنات. الآن أعزائي نأتي إلى التنوين. تنوين. تنوين الفتح فتحتان. تنوين الضم ضمتان. تنوين الكسر كسرتان. ننطق التنوين أن، أن، إن. الآن مع الحرف، مع حرف التاء. تن. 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 لاحظوا هنا الفتحتان. تن. تن. ضمتان فوق حرف التاء. تن. كسرتان تحت حرف التاء. نعطي مثال بكلمة موجود فيها التنوين. لاحظوا هذا العنكبوت. عنكبوت مع تنوين الفتح عنكبوتا. تن. عنكبوتا. لاحظوا الفتحتان هنا في آخر الكلمة. عنكبوتا. عنكبوت ضمتان فوق حرف التاء. عنكبوت. عنكبوت. لاحظوا الكسرتان تحت حرف التاء. عنكبوتا. عنكبوت. عنكبوت. طبعا نحاول قراءة الكلمة بالصورة وأيضا من غير صورة. هنا نأتي لنهاية الجزء الأول من حرف التاء. بتمنى أن يكون هالفيديو عجبكم. طبعا لما بدنا ننتقل للجزء الثاني من حرف التاء، طبعا ما تنسوا انه في بالدرس السابق ذكرتكم انه في تدريبات للحرف، في تدريبات بنقدر نحلها
تحلوها بآخر الفيديو. وشكرا للمتابعة، ولا تنسوا دعم القناة والضغط على زر الجرس، وشكرا لكم، وتابعوني بدرس جديد.